not. شوفوا الحسد والعين شو بتعمل في الأطفال. شوف. Because my dad say you are not healthy. هذا الولد من هو صغير كان ذكي كثير وشاطر وفصح، وكانوا أهله يضلهم ينزلوه على ال social media ويعملوا له مقاطع فيديو وينزلوه للناس. شوفوا بعد فترة شو صار في هذا الولد، كيف مرض وتعب ومش ملاكين له علاج من الحسد، والله أعلم طبعا. شوف ما تحكوا لي الحسد مش موجود والعين وهالشغلات فيه موجودة وبتضرب وبتأثر على خاصة على الأطفال. شوفوا الولد كيف ضعفان ومرضان ومش عم بيلاقوا له علاج. أولادكم أماني، مش ضروري تعملوا أولادكم محتوى وظلكم تنزلوهم على ال social media وتعلموا من أغلاط غيركم. شوفوا الولد كيف صاير فيه، الله يشفيه ويعافيه يا رب.